نستعين. قال الله جل وعلا: مجدني عبدي. فإذا قال العبد: اهدنا الصراط المستقيم، قال الله جل وعلا: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. فإذا قال العبد: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قال الله عز وجل: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. الصلاة صلة، ما أحوجنا إلى هذه الصلة. وبقول لحضرتك: مش تتذوق، لن تتذوق حلاوة هذه المناجاة وحلاوة هذه الصلة ولذة الوقوف بين يدي الله، ولن تتعرف على عظمة من أنت واقف بين يديه، وعلى من شرفك ودعاك وقربك وأدناك إليه، إلا إذا حققت التوحيد، إلا إذا عرفت الله بأسماء جلاله، لا إله إلا الله، إذا عرفت الله بأسماء كماله. حتى إذا ما وقفت بين يديه وناجيت الحمد لله رب العالمين، تستشعر من يجيبك، تستشعر عظمة من يرد عليك. حمدني عبدي الرحمن الرحيم، أثنى علي عبدي مالك يوم الدين، مجدني عبدي، إياك نعبد وإياك نستعين، هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل، اهدنا الصراط المستقيم إلى آخره، هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. لن تستشعر هذه الصلة ولذة هذه المناجاة وقرب هذا القرب إلا إن عرفت الله جل وعلا. إن الله لا ينام الله يبارك لك ولا يا شيخ محمد ينبغي له حسان. أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور لو كشفه لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. والحديث رواه مسلم، حديث أبي موسى الأشعري: تعرف على الله وعلى عظمة الله وعلى جلال الله وعلى أسمائه الحسنى وعلى صفاته العلى، لتتعرف على عظمة هذه الصلة ولذة هذه المناجاة وقرب هذا القرب، لتتعرف على أن فضل الله عليك عظيم حين قربك إليه وأدناك منه وشرفك بالوقوف بين يديه. ذلك فضل الله ابتداء وانتهاء. والله ما أوقفك الله بين يديه إلا لأنه يحبك. الله أكبر. والله ما أوقفك الله بين يديه إلا لأنه يحبك. الله أكبر ولله الحمد. وأنا أقسم بالله على ذلك، وإلا فهذا الذي أعرض ما أعرض إلا بخذلانه، ما أعرض إلا بعدم توفيق الله له. فأهل الطاعة أهل القرب عزوا عليه فقربهم، وأهل المعصية هانوا عليه فأبعدهم. إذ لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول لنا على السجود والركوع إلا بتوفيقه، ولا قدرة لنا على السجود بين يديه والتذلل بين يديه إلا بتوفيقه وفضله، ولا قدرة لنا على البعد عن معصية إلا بتوفيقه وفضله. إذ لا حول ولا قوة إلا بالله. الصلاة صلة، ما أحوجنا الآن في هذا الواقع الذي طغت فيه الشهوات والماديات وكثرت فيه الهموم والأحزان